Post، comment، share، tweet، retweet، like و dislike على هيدي العناوين. أي موضوع، سؤال أو تعليق بهمكن يوصل لضيف لايك هالحكي لايك وتسمعوا الرد عليه مباشرة على الهوا مع ريما، بعتون على العناوين التالية.